طيب يا شباب، زي ما وعدتكم فيديو اسئله المشتركين. هنشوف الاسئله بتاعتكم اللي محيراكم ومخليكم مش قاعدين مستريحين على بعضكم ونجاوب. خليها قد الحلقه. اهلا معاكم النيرد مون، انا وزعها زي الحلقه الكريهه اليوم. انا مش مبسوط اني شفتكم لانكم طلعتوني من سبات العميق ومن وحدتي من الفرجه على الانمي. اسكت بقى، خلينا نخلص الحلقه دي. اول سؤال، هو المفروض اكتب سؤال؟ انا بقول نقفل الحلقه صح؟ انا بقول كده برضه. ايوه صح، معاك حق. لو روبلوكس رجعت هتلعب تريستون بريس؟ اكيد لا. طيب يا شباب، هو الواحد بيعمل ايه هنا؟ هي مش دي تلبيس بنات؟ هل في يوم من الايام هتفكر تعمل قناه جيمنج وتنوع في المحتوى؟ هي القناه الحاليه مش عاجباك ولا ايه؟ بتحب الاندومي ولا تتكلم عن سقوط الدوله العثمانيه مع ريم؟ يا اسطى اكيد يعني الاندومي. المهم يا ريم، زي ما قلت لك من احد اسباب سقوط الدوله العثمانيه هو غبائهم، وانك مش اديتيني بوسه لحد دلوقتي. هتلعب سايكو امتى؟ ويت، احنا خلصنا سايكو. الكومنت ده من شهرين. ناوي تطلع وشك في يوم من الايام؟ لا. كان في ولد صغير كان اسمه زيزو. اسكت. انت تعمل فيس ريفيل. هو انتوا مالكم بوشي؟ عندك شخصيه انمي كراش جديده ولا توبي ورمي بس؟ بصوا يا شباب، انا هوريكم قلبي فيه ايه، ماشي؟ ريم وتوبي. ايه اللي مبطلوش فيه؟ ده اغرب سؤال انا شفته في حياتي. هون عامل ايه؟ الف مبروك على 60,000 مقدما. ايه نمط المبات بتاعك؟ طب يا شباب، ده اختبار الشخصيه المجاني بالبنط العريض. هل بتكون صداقات جديده بشكل منتظم؟ لا. انت بتستمتع باكتشاف الافكار ووجهات النظر؟ يا نهار اسود، ده لسه كتير. طب يا شباب، ده نوع الشخصيه بتاعتي على حسب الاجابات، مع ان هي كانت انف قبل كده، بس تمام هي اتغيرت لسبب انا مش فاهمه، وانا مش استكشافي للمعلوميه يعني. يا اسطى، في واحده بتشكر فيك. هو انت مش عايز تقول لي يعني؟ ما تقولي يا عم. يعني الكلمات تعجز عن وصفك. لا بس كده. امال انت مفكر ايه؟ مفكر الناس بتحبك؟ انت اخر واحد قال لك خد بالك من نفسك كان بيهددك. هو ده التشجيع ولا بلاش؟ مين هو افضل يوتيوبر اتعرفت عليه؟ بص، هنغير سيئة السؤال شويه. اكتر يوتيوبر بحبه هو ذا اكس ام هانتر. يا شباب، شهاب من اجمد الناس اللي انا اتفرجت عليها من طفولتي، وبجد انا بحبه قوي. هو اعتزل وشال المحتوى وفتح قناه جديده باسم شهاب احمد، وبينزل تقريبا قصص رعب. ورساله للاستاذ شهاب، انا بجد يعتبر كبرت على فيديوهاتك اللي كانت بتضحكني، وانت وحشتني قوي يا اخويا الكبير، بس انا زعلان منك. زعلان منه ليه؟ علشان كان بيلعب في خدود صاحبه لوحده. ايه اخبار الدراسه عندك؟ شباب، انا رسميا نجحت واتخرجت وبقيت عواطلي. هل سألت نفسك انك متراقب وانسان بيشاهدك ومستخبي تحت السرير ومستنيك تطلع عشان يطلع هو؟ لا، هو مستحيل. بمعنى صح، عشان تحت السرير في حاجات كتير قوي، فما فيش انسان يقدر يستخبى تحت السرير. طب ماذا لو ما كانش انسان؟ حي. مين قالها لك تطلع في يوتيوبر؟ انا الصراحه مش فاكر بجد، والله انا نسيت. ليه ما جربتش تطلع بوشك؟ اخاف من النساء الفاتنات ان تفتن بي. استغفر الله. ازاي جالك فكره الاسم؟ اسمي مستوحى من اغنيتي المفضله قديما، جيت يو ذا مون. You are the reason why I'm still hanging on. بالمناسبة أنا كنت هسمي نفسي كده فعلا، بس في بنت في ماينكرافت واخدة الاسم بقت جيت زمون. وكمان اتعرفت على البنت دي في سيرفر هاي بيكسل، واتكلمت معاها فترة ولعبنا سوا. ليه مش بتلعب مع يوتيوبر تعرفوش؟ بصوا يا شباب، أنا سمعتي مش أحسن حاجة قديما. كنت بنزل محتوى مشكوك في أمره، وكان بيظهر عليا إشاعات كتير، فكان في كتير يوتيوبرز بيتجنبوني بسبب الإشاعات دي. لو حد سألك التمير هتقول له ايه؟ وانا ليه زعلت من السؤال ده؟ اهلا، انا استنى بس، انت هتقول له ايه؟ هتقول له انت اشتغلت 4 سنين ولا 5 سنين ولا انت اشتغلت في اي مجال؟ اسكت. ازاي بتقدر تحط شخصيه اليوتيوبر في البثوث؟ في البثوث بستخدم الديسكورد مع موقع رياكتيف. بتحط شخصيتك ب4 وضعيات، 2 فتح فيهم المايك و2 قافل فيهم المايك والسماعه، وسهل الاستخدام. ايه افضل الالعاب اللي لعبتها في القناه؟ انا استمتعت قوي بلعبه AI2 وكذلك لعبه سايكو. بالنسبه ليندري، انا استمتعت بالنهايه السعيده اللي اخذت 10 ساعات تصوير بالمناسبه. بتحب هاتسوري ميكو؟ يا لا، دي فلا. عندك قطه؟ لا، ابويا مش موافق ان اجيب للاسف. هتنزل عن يدري سيميليتور تاني؟ كان نفسي، بس الشخصيه المعاقه اماي اللي بترغي كتير، وكمان صنع اللعبه عليه موضوع كبير في التحرش الجنسي، فالكل بيبعد عنها دلوقتي. بس المضحك في الامر اللي لما بيكالوا لي نزلت فيديو الكل جرى عشان يقلدها. ايه اكتر حيوان نفسك تربيه؟ نفسي ان اربي قط. شباب، القطط من اكتر الكائنات اللي بتحس بالانسان. طبعا المركز الاول هو الكلب، وبعيدا ان القط لو كل 10 مرات في الساعه مش بيشبع، بس من اكتر الحيوانات حنان بجد. سؤال في غايه الاهميه، معاك فلوس؟ الحمد لله على كل شيء، انا مستني الشوجر مامي في حياتي. سؤال محرج شويه، ازاي اتعرفت على اكوا؟ فاكرين موضوع الاشاعات اللي طلعت عليا والكل بيتجنبني بسببها؟ اكوا من احد الاشخاص اللي سمع الاشاعات دي، هو الوحيد اللي قرر يسمع القصه من وجهه نظري. اكوا اداني فرصه ان ابرأ نفسي، وبعد ما وريته القصه من وجهه نظري مع دلائل، وانا كان معايا دلائل كتير،
قوي الصراحه. المضحك في الامر لما دخلنا في مكالمه مع الشخص التاني اللي نشر الاشاعه، هو انكر انه قال اي حاجه اصلا. المهم اكوى الوحيد اللي صدقني واداني الفرصه دي كانت اكبر تغير في حياتي، من صديق صالح اصلحني ووجهني للطريق الصح، وها نحن ذا تظن في البيت. معلش يا اسطى بس السؤال ده مهم قوي، هو انت مين؟ انا هجاوب عليك بفلسفتي القديمه، شخصيه خياليه اختراها مجنون للتعايش مع الواقع. هل انت نفسيه ولا فكاهي؟ قصدك ايه؟ تحب العاب رعب البقاء ولا النفسيه اكتر؟ انا بحب النفسيه اكتر لانها بتخلي دماغي في عالم تاني. ادينا نصيحه ليوتيوبر لسه بيبدا. بص يا شباب، مهما كان محتواك ايه، الفكره نفسها هي الاستمراريه. كتير مش هيفهم، بس اليوتيوب عشان تنجح فيه هو كميه عدد الفيديوهات اللي هتنزلها، بمعنى كل ما تنزل فيديو بيزيد احتماليه انك تنجح. ايه اسم قناتك القديمه؟ اسمع يا سيدي، احمد جيمر 454 واي اكس احمد واي تي. سؤال غريب بس اخبارك. واه، حد عبرني وبيسال عن حالي. انا الحمد لله كويس. ايه اكتر موقف احرجك؟ يا ربي، لما غنيت قدام زبونه بالغلط. حتى أسألك لنلتقي. حبيبتي لو كان البعد أمر من السماء لا نقاش. يا رب الأرض تشق وتبلعني، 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 يا رب يا رب. لو عندك بعد الشر يعني ثلاث امنيات هتتمنى ايه؟ أتمنى إن أقرب من الله سبحانه وتعالى، وإن أبطل عاداتي السيئة، وإن أعرف أخطط لحياتي أو التخطيط بشكل عام. السؤال اللي بعده من استاذ اكروي، انت الراتب ها؟ راتب إيه؟ متى زدت الراتب؟ راتب إيه بس الأول؟ في مكافأة نهاية الخدمة ولا نطلع بحس السيرة الذاتية؟ أنت بتقول إيه يا عم أنت؟ عندك كيرل فريندو؟ لأ. ايه اكلتك المفضلة؟ المحشي. طب وايه اكتر شخصية عجبتك في AITU؟ شباب اي تي يو حبيتها بسبب قصتها المخفيه. ايوه، اللعبه ليها قصه مخفيه محدش عارفها غير لما تتعايش مع البنات. لما بقيت يوتيوبر علشان الفلوس ولا عشان بتحب الشغلانة؟ طبعا عشان في اي مرحلة دراسية؟ انا اتخرجت. ازاي انزل مود عادل في ماينكرافت؟ عن طريق برنامج كروش فورج هتلاقي اي مود انت عاوزه هناك. واحدة بتقول انها بتحبك معرفش ليه. شكرا قوي. امتى هتعمل الجزء الثالث من امونج اس؟ مكسل. ممكن اطلع لط من تحت السرير بعد اذنك؟ يا اخي من احترامك احرجتني. طبعا اتفضل. هل ناوي تخلي المحتوى جيمنج بس، وهل هتلعب GTA 6 ولا الميزانية لا تسمح؟ اولا محتواه متنوع، بس هو قلب على الجيمنج شويه. ثانيا للاسف ما عنديش بلاي ستيشن 5 فلا. ما عنديش اسئلة بس طلعني وخلاص. اقفل الفيديو ده.